بالنسبة l'exercice numéro 3. Considérons l'élément phosphore P isotopiquement pur, nucléide 1531. La première question est déterminer en unité de masse atomique et avec la même précision que précédemment la masse du noyau puis celle de l'atome de phosphore. بالنسبة la question numéro 1. طالب مني la masse du noyau et de l'atome de phosphore. يعني احنا غادي نحسبوا لا ماس دي نوايو هي اول حاجه. الا بغيت نحسب لا ماس دي نوايو يعني هي ام لا ماس دي نوايو ايغال هي زد لو نومبر دو بروتون فوا لا ماس ديال البروتون بلس ان لو نومبر دو نوترون فوا لا ماس ديال لو نوترون. فوالا يعني هادو هما اللي خصني نحسب. بالنسبه لزاد يعني عاطيني هو النيوكلييد وجا كتبوا لي على هاد الشكل يعني 31 15 خصني نرد البال يعني هذا ماشي زاد. علاش؟ حيت ديما زاد تيكون هو الصغير وبالنسبه لا تيكون هو الكبير، حيت قلنا ديما تيكون ا راه سوبيريور او ايغال ا زد. فوالا والعلاقه اللي كتجمع عندي ا مع زد هي ان يعني لو نومبر دو نوترون ايغال ا موان يعني لو نومبر دو ماس موان زد اللي هو لو نومبر دو بروتون. فوالا يعني غادي نجي لهنا ايغال عندي زد هي 15 فوالا فوا لا ماس ديال لو بروتون عندي هي 1,6724 fois 10 à la puissance moins 24 grammes en grammes. يعني plus بالنسبة لان هي a moins z يعني 31 moins 15 هي 16 fois 1,6749 fois 10 à la puissance moins 24 grammes. بالنسبة باش ندير التحويل هو طالب مني en unité de masse atomique يعني وعندي هادي en grammes وعندي هادي en grammes يعني خصني نحول l'unité de masse atomique. اش قلنا في لو كور؟ قلنا بان 1 unité de masse atomique égale هي 1,600 fois 10 à la puissance moins 24 grammes. يعني باش نحول l'unité de masse atomique يعني غادي نجي عندي 1 unité de masse atomique كتساوي هي 1,66 fois 10 à la puissance moins 24 grammes ولا égal 1,66 fois 10 à la puissance moins 27 كيلوغرام. هذه كتحفظ يعني هاد التحويل خصنا نحفظوه باش نبقى نستخدمه. يعني غادي نجي لهنا وغادي ندير sur 1,66 باش نحولو l'unité de masse atomique. يعني sur 1,66 fois 10 à la puissance moins 24 grammes égale غتعطيني تقريبا هي 31,26 unité de masse atomique. فوالا هادي هي لا ريبونس ديالنا. هذا هو الشق الاول من السؤال لا ماس دي نوايو. دابا غادي نجي بالنسبه للشق الثاني من السؤال هي لا ماس دو لاتوم. الا بغيت لا ماس دو لاتوم ايغال هي لا ماس دو نوايو
plus la masse plus Z fois la masse ديال الكترون. علاش درت هنا زد؟ حيت عندي اتوم، عندي اتوم هنا، يعني لو نومبر دو بروتون ايكال لو نومبر ديليكترون، حيت لا شارج هنا عندي زيرو. فوالا، كون كانت عندي هنا لاتوم بوزيتيف ولا نيجاتيف، يعني ما غاديش يكون لو نومبر دو بروتون هو لو نومبر ديليكترون. بالنسبه لهنا عندي لاتوم عاديه يعني نوتر، يعني غادي ندير لو نومبر دو بروتون هو لو نومبر ديليكترون، يعني هو زد ايكال. غادي نعوض لا ماس دو نوايو راه حسبناها هي 31.26 بلس عندي زد هي 15، يعني 15 الكترون اللي كتساوي لنا هي 15 بروتون. فوالا، غادي نجي لهنا فوا لا ماس ديال الالكترون هي 9.11 فوا 10 à la puissance moins 28. فوالا، هادي اون غرام، يعني باش نحول هادي اون اونيتي دو ماس اتوميك، عندي هادي بلونيتي دو ماس اتوميك وعندي هادي اون غرام، يعني خصني نحول هادي اون اونيتي دو ماس اتوميك. الا بغيت نحولها اون اونيتي دو ماس اتوميك غادي نقسم على 1.66 فوا 10 à la puissance moins 24 وغادي نحسب، تخرج ليا هي 31.28 unité de masse atomique، يعني la masse ديال l'atome ككل. فوالا، الا لاحظت مزيان هاد جوج ديال لي فالور اللي خرجوا لينا، يعني لا ماس دو نوايو ولا ماس ديال لاطوم، كيبانوا لنا انهم متقاربين بزاف، يعني ان لا ماس ديال لاطوم راها لوكاليزي في لو نوايو. وهذا هو السؤال الثاني. La question numéro 2 قال لك est-il raisonnable de considérer que la masse de l'atome est localisée dans le noyau. حنا بالنسبه لا كيسيون نيميرو 2 فاش حسبنا لا ماس ديال لو نوايو في لا بروميير كيسيون لقيناها هي 31.26 unité de masse atomique، وحسبنا لا ماس ديال لاطوم ديالنا ديال الفوسفور ايكال 31.28 unité de masse atomique. فوالا، شي تبين لينا بانهم قرابين من بعضياتهم، يعني غادي نجي لا ريبونس ديال السؤال. on a la masse du noyau تساوي تقريبا هي لا ماس ديال لاطوم. فوالا، دونك la masse de l'atome est localisée dans le noyau. Dans le noyau. بالنسبة la question numéro 3 قال لك calculer la masse atomique molaire de cet élément. 3. La masse atomique molaire de phosphore. Voilà. يعني العلاقة باش غادي نحسب هي لا ماس اتوميك مولير لا ماس مولير، وترمزوا ليها بام كبيرة ولا اللي كنا تنعرفوها باسم الكتلة الحجمية في الثانوي ديال ليليمون دو فوسفور ايكال هو لا ماس دو لاتوم فوا le nombre d'Avogadro.
بالنسبة للنومبر دافوغادرو لونيتي ديالو هو المول موان 1. وما كتكونش عندنا في لي دوني حتى الا عطانا الكونستون ديال نومبر دافوغادرو غالبا في لي زيكزام ولا ما كتلقاوش لونيتي محطوطه. يعني النومبر دافوغادرو عقلوا عليها مزيان انها كتكون بالمول موان 1. بالنسبه لاماس ديال لاطوم حنا حسبناها اون اونيتي دو ماس اتوميك، ولكن ما غاديش نحسبوا بها هنا اون اونيتي دو ماس اتوميك، حيت هنا تيكون عندي لا ماس مولير ولا لا ماس اتوميك مولير كتكون اون غرام باغ مول. فوالا، يعني عندي المول ها هو ولكن خصني غرام، يعني خصني نحسب هذه اون غرام. فوالا، غادي ندير التطبيق ديالي ايكال. بالنسبه للاماس ديال الاطوم حسبناها هي 31.28 unité de masse atomique، يعني غادي ندير فوا 1,66 فوا 10 على بويسونس موان 24 باش نحول للغرام، حيت قلنا 1 unité de masse atomique égale 1,66 fois 10 à la puissance moins 24 غرام. فوالا، هادي عقلوا عليها مزيان، يعني راه تنحتاجوها بزاف في التمارين. يعني هي درت فوا 1,66 باش نحولو للغرام، يعني هادي اون غرام فوا لو نومبر دافوغادرو هو 1,0 لا فوا 6,022 fois 10 à la puissance 23. غادي نحسب هي 31,26 غرام باغ مول. فوالا، هذه هي لا ماس اتوميك مولير ديال الفوسفور. ولكن هاد لا ماس اتوميك مولير راها تيوريك، يعني حنا اللي حسبناها انطلاقا، حيت هادي اصلا في الاول فاش حسبناها انطلاقا من دي بروتون دي نوترون اي دي زيليكترون. بالنسبه لا كيسيون نيميرو 4 que la valeur de la littérature est de 30,9738 grammes par mol. Que peut-on conclure? يعني عندنا 4 voilà. يعني عندنا la valeur de la masse atomique molaire ديال الفوسفور اللي عطاونا، يعني اللي خداو من الكتاب littérature، يعني لي ريفيرونس، قالك هي 30,9738 غرام باغ مول. فوالا، وبالنسبه لاماس اتوميك مولير اللي لقينا حنا في لا كيسيون نيميرو 3، يعني هي واحد الفالور تيوريك ايكال ا 31,26 غرام باغ مول. فوالا، يعني اللي غادي ندير انا في هاد لا كيسيون هو غادي نقارن هاد لي دو فالور. يعني الا شفت مزيان غادي نلقى ان لا ماس اتوميك مولير ديال الفوسفور تيوريك راها سوبيريور على لا ماس اتوميك مولير ديال الفوسفور اللي خدينا من الكتاب. السبب اللي خلى هاد لا ماس انها تنقص هو ان لا ماس اتوميك مولير تيوريك، يعني اللي حسبنا راها خديناها انطلاقا من دي بروتون، حسبنا دي بروتون دي نوترون اي دي زيليكترون، يعني اعتمدنا عليهم واعتمدنا على لا ماس ديالهم. يعني قبل ما تشكل لنا لاطوم لو نوايو ديال الفوسفور، هادي اللي عطاونا هما، يعني من بعد ما تشكلات خداو واحد الان مول ديال الفوسفور عبرناه لقينا فيه 30,9738 غرام. فوالا، هذه هي باش حصلنا عليها. اما هذه خديناها بلا غولاسيون حسبناها، يعني لا فالور تيوريك. السبب اللي خلى يعني عندنا هنا بيرت دو ماس، يعني قبل ما تشكل لاطوم راه كانت فيها واحد الماس اللي هي 31,26، من بعد ما تشكلات يعني ولات عندنا هاد لا فالور ليتيراتور اللي هي 30,9738.
يعني وإلا نقصت لنا لا ماس يعني راه نقصت لينا حتى لينيرجي، يعني عندنا واحد ليبيغاسيون دو لينيرجي انطلاقا من لا غولاسيون داينشتاين اللي تعطينا هي دلتا او ايكال ا دلتا ام فوا سي او كاري. بالنسبه للسي راها كونستانت، وبالنسبه لدلتا ام راه هي لو ديفو دو ماس، يعني غادي ناخدها غادي تعطينا هي لا ماس لا ماس اتوميك مولير ديال الفوسفور لا فالور تيوريك موان لا ماس اتوميك مولير ديال الفوسفور اللي هي اللي خدينا من ليتيراتور. فوالا اللي غادي نحسبها غادي نلقى هي تقريبا هي 0,3062. فوالا هي لا فالور اللي غادي نلقاو غرام. يعني الا بغيت هاد لينيرجي واللي تنسميوها لينيرجي دو ليزون، يعني من بعد ملي بدات كتشكل لينا النوايو دو فوسفور ولا لاطوم دو فوسفور، يعني فاش كنا هنايا بدات كتشكل باش تعطينا هادي، يعني نقصت لا ماس، يعني راه وقعت لنا واحد ليبيراسيون دو لينيرجي، يعني بيرت دو ماس سو فورم دينيرجي. وهاد لينيرجي تنسميوها انرجي دو ليزون. فوالا يعني lorsque la formation du noyau, il y a une libération de l'énergie اللي تنسميوها énergie de Lise. فوالا واللي تنقدروا نحسبوها بلا غولاسيون داينشتاين اللي هي دلتا او. يعني الا كان طالب منا في السؤال نحسبوا ليه هاد لينيرجي دي ليزون هي دلتا او ايكال ا دلتا ام فوا سي او كاري، اللي كتساوي لنا دلتا ام راح نحسبناها هي 0,3062 فوا عندنا سي او كاري اللي هي 3 fois 10 à la puissance 8، يعني la vitesse de la lumière dans le vide au carré. فوالا يعني ونحسبوها وغادا تعطينا لا فالور هنا الا كانوا طالبينها لنا. واللي قبل ما نحسبوها غادي نحولو هنا بالكيلوغرام، يعني هنا عندنا بالغرام غادي نحولو الكيلوغرام باش تخرج لينا لا فالور ديالنا بالجول، حيت لو جول قلنا هو الكيلوغرام fois le mètre carré fois seconde à la puissance moins 2، يعني على seconde.